السلام عليكم، مرحبا بكم على قناتي وقناتكم لميا شميم. نخليكم مع خبر اليوم. السلام عليكم. قرب ميكرو، قرب ميكرو. الو الو، شكرا لكم كاملين اللي حضرتوا ليا. الصراحة انايا فرحان بزاف، ما كنتش كاع كنتفكر انكم غادي تجيو بهاد الكميه. الناس كثرة والحمد لله. انا من البارح وانا لدرجة انه مشى ليا الصوت، كان بزاف ديال الحوايج. قصرت في حق عائلتي، شوهت عائلتي، شريكي حتى هو بزاف. شريكي ما كنتش كنهضر نجلس قدامه، عائلتي كنحشم نهضر معاهم، اختي ما كنهضرش، ما كنقدرش نعنقها. اول مرة بعد 7 سنين اليوم عاد عنقتها، لانه ديما كنت كنبعدها. فمن البارح وانا تنبكي وما نعسش، باقي دابا ما نعسش. قلت راسي بكري احسن حاجة نقدر نقدمها لراسي في هاد المناسبة انني فتحنا عيادة جديدة وخدمه جديدة وكل شيء جديد، الحمد لله. نكون انا هديه ديال راسي، وهي ديال راسي هي نصلح راسي هي الاول، لانه انا كنت غادي في طريق غلط. كنت غادي في طريق غلط. فاول حاجة شنو درت؟ فقت، صليت، طلبت سماحة من با، عيطت ليه، طلبت من خوتي كاملين، خواتاتي، الطبيب اللي معايا، الطبيب اللي دار لي العمليه، الطبيب ديالي حتى هو شريكي في العملية ديال التجميل، فن عزيز، كلشي الناس اللي تنعرف قريبين ليا طلبت منهم مسامحة وخديت القرار الصحيح وما غاديش نرجع فيه، لانه ما يمكنش ليا انا نخلق من غير خلق الله. والدراري الصغار كيتفرجوا فيا، وليدات اختي، عائلتي، الناس اللي في السوشيال ميديا، التيك توك. دري صغير عمره 5 سنين كنطلع ليه، واش غيسميني مراة؟ يسميني راجل؟ اش غيسميني؟ اش هذا الراجل الولد شنو كيفاش غيطلع عليه؟ واش غيسميني مراة؟ يسميني راجل؟ اش غيسميني؟ اش هذا الراجل الولد شنو كيفاش غيطلع معقد. واحد المحامي ديالي عنده مراتو، بنته الصغيرة تتقول يا طاطا. جات عندها مرا الام ديالها، قالت لها اش كتصور؟ قالت لها كتصور صوفيا الطالوني. اش كتصور؟ امراة عندها اللي على بالكم وعندها تحت اللي على بالكم، وتقول لي راه امراة. لا، قالت لها هكذا دايرة صوفيا طالوني، والبنت في عمرها 5 سنين. يعني انا كنت بحال ما راضيش براسي، والحمد لله، الحمد لله ونشكره، خديت الطريق الصحيح وما غاديش نتراجع، لانه اصلا ماشي كنت مشوها غير براسي، مشوها براسي، مشوها بالمغاربه، سمعه المغرب، سمعه المغربيات. كيحطوني الناس، كيبقاو يعايروا بين بلادنا. شحال من مرة كندخل الفيسبوك تلقى الناس براني، الدول ما نحسبهمش، تيقولوا وانتم عندكم طالوني. يعني وليت انايا مسبة لبلادي، وانا بلادي انت ما تقول له والو. المهم انا بغيت نقول لكم غير واحد الحاجه، من اليوم فصاعدا عافاكم حتى شي واحد ما يناديني باسم صوفيا، الله يجازيكم بخير. ما تنادينيش باسم صوفيا. والعزارة كلهم ربنا هو سيدهم، والعزارة كلهم ربنا هو سيدهم، والعزارة كلهم ربنا هو سيدهم، والعزارة كلهم ربنا هو سيدهم. وتكاسوا يا الهجات عليهم. ولاش كنتي كتقول؟ شنو قلنا لك دابا وشنو قلتي لينا؟ انتم قلتوا لي انك تنوض تتعاطى مع شي واحد ولا انا اصلا قلتها لكم، قلت لكم غدا كل شيء غيتسالى. الا شفتوني شي واحد، voilà، شفتوني نضت كنتعاطى مع شي حاجة تكون شي رخيص ولا برخيص ولا برخيصه، عرفوني انا اللي فيها la faute. ما عمركم تشوفوني كنتعاطى ولا كنتعاير ولا خدمتي. لا، ما كيتعاطاوش. انت هضرت. الله نوفل في الله، تبارك الله عليه، تبارك الله عليه، تبارك الله عليه، هكا خلاو ماليه، هكا خلاو ماليه، هكا خلاو ماليه. شكرا لكم على حسن المتابعة، ونتلاقاكم في أخبار جديدة، وما تنسونيش من اللايكات ديالكم للفيديو والتشجيعات ديالكم للقناة.